الله. وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر ما شاء الله. الفلك لتجري في
شاء الله. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه. ما شاء الله. ما شاء الله. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. إن
ما شاء الله. ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. جزاك الله.